السلام عليكم إخواني أخواتي، إن شاء الله اليوم غادي نشوفوا درس جديد من دروس الإنديزاين. وهذا الدرس يتعلق ب la préparation d'une galerie de photos sur InDesign. Donc هاد لي galeries de photos غادي نبريباريوهم على ثلاثة ديال الأشكال. أولا on va créer des boutons pour passer d'une image à l'autre qu'on va prendre de la bibliothèque. D'accord, les boutons ناخذهم من la bibliothèque اللي كاينه في قلب InDesign. La deuxième étape اللي هي transformer des images en boutons pour faire agrandir une image et la voir avec une taille très grande. Troisièmement, on va transformer des zones de texte en boutons pour faire le choix de notre image, c'est-à-dire selon le nom de l'image, on va écrire son nom. ونشوفوا le modèle tout de suite sur InDesign. وهذا الموديل هو اللي نحاولوا ان شاء الله نديرو بحال هذا الشكل هذا. فوالا اولا راه جي ديجا بريباري الانترفاس اللي غنخدموا عليه اللي هو اوبجي انتراكتيف بور بي دي اف. تعطيني هنايا لو شوا دو بليزيور بوطون اللي عندهم علاقه مع الانتراكتيفيتي ديال لو فيشي ديالنا. دونك عندي هنايا لابيرسو، نمشيو نشوفوا لانيماسيون كيفاش دايره. فوالا دونك عندي هنايا لا بروميير باج فيها اون غاليري ديال لي زيماج اللي عندهم علاقه مع لا فيل ديال مراكش. وعندي هنايا دي بوطون انيمي. اون فوا جو كليك سور سو بوطون تيديني ليماج سويفونت اي انسي دو سويت. سي ان انسومبل ديماج مجموعين في هاد لو بلوك هذا. داكوغ. وهنايا كيف شفنا في الدرس سابقا لا كرياسيون دي بوطون اللي تيدوزوني من باج لباج. بون جو كليك على هذا تيديني لا باج سويفونت. داكوغ. وعندي هنايا لي زيماج بشكل كبير وهنا بشكل مصغر. اون فوا جو كليك على اون ايماج تيافيشيها ليا في هاد لو بلوك ديال لي زيماج ديالي هنايا بحال هاد الشكل هكذا. داكوغ. ندوزو لا باج سويفونت وهنايا عندي لي زيماج افيك لو نون ديالهم. باغ اكزومبل هنايا كون جو كليك سور شاله تعطيني ليماج ديال شاله. اللودايه تعطيني لي زيماج ديال اللودايه اي السن. داكوغ. وهذه تتديني لا بغيت نرجع لا بروميير باج هذه تتديني لا بروميير باج. فوالا. وهذه تديني ديريكتومون تاع لا ديرنيير باج. داكوغ. دونك فوالا هذا هو لو موديل اللي غادي نديرو ان شاء الله باذن الله. توكل على الله. بسم الله الرحمن الرحيم. غادي نمشيو نديرو فيشي نوفو دوكيمون. وانا جو في تو مون بوسيبل باش انني ما نطولش الفيديوهات، مي خاصني نكمل لو موديل ونحاول نشرح لكم داكشي بطريقه سهله. دونك نمشيو لو مود امبريسيون. On va prendre format A5. On va prendre l'option paysage, une seule page. D'accord, pas de colonne. بالنسبة l'image, on va faire 13 mm. Et le fond perdu, غادي نديرو 0,3 mm. Voilà. Et on va créer le modèle ديالنا format paysage. Donc كيف قلنا غادي يكون عبارة على 3 pages. On n'a pas précisé 3 pages, on va ajouter des pages ici. Donc c'est la palette page. Voilà. هنايا نحاولوا نخليو غير 3 باج، مي ما بغيتش نبقى نخليها اون فيزافي. هنايا لي باج اون فيزافي اون فا لا ديكروشي. غنمشيو للفيشي. داكوغ. دونك فورمات دوكيمون اي اون فا ديكروشي هنايا باج اون فيزافي. فوالا باش يعطيوني بحال الشكل هكذا. وبالنسبه للكاباغي جو في فاليدي هنايا. والكاباغي on va هنايا option de gabarit et seule page, nombre de page 1. Voilà, c'est bon. D'accord. Donc بالنسبه لي هنايا في لو فون اللي تنشوف في لو موديل ديالي كاين في الكاباري كاين عندي هاد ليماج اللي درتها في لو فون هي اللي تبان ليا في لي باج كاملين. غادي نجي لهنايا ونبقى هنايا راني دون لو كاباري ونحاول
امبورتي ليماج ديالي كنترول دي، وهنايا نديرو هاد ليماج هادي ونحاول كنترول موان نحاول نديرها في لو فون ديال لو موديل ديالي بحال هكذا. هنايا باش يمكن لي نتحكم في لو بلوك ديالي تنكليك على شيفت باش يعطيني انني انايا نتحكم فيه ونطراسيه لا بوزيسيون اللي بغيت انايا. دونك بوغ لاجوستي ليماج كونترول الت شيفت سي تناجوستي ليماج ديالي بحال الشكل هكذا، ومن بعد تنهبطو ليها لوباسيتي ديالها حتى تقريبا 50 فوالا بحال الشكل هكذا. اي ابخي ها هي تتبان عندي ليماج ديالي في لو فون ديال لو موديل ديالي. داكوغ دونك هنايا ليماج ديالنا بقاو توجور في الكافاري. هنايا ليماج ديالنا اون فوا لا فيكسي. بور فيكسي اون ايماج سي كونترول ال. فوالا لا بغيت ليبيريها تيمكن لي نعاود نكليكي في هاد لو بوطون، ها هو عندي واحد القفيل صغيور هنايا، اون فوا نكليكي عليها تيليبري ليا ليماج ديالي. دونك كونترول ال بور فيكسي لي زيماج كوم سا باش ما يبقاش ديبلاصا ليا نكون انا خدام. دونك نجي لهنايا اون فا كريي هاد لي بوطون بور باسي دون باج ا لوطر. برومييرمون نمشيو نديرو لانيمونطاسيون، غناخد زون دو تكست نحاول نديرها انا في لو سونتر بحال الشكل هكذا، ونمشي للباراغراف سونطري لا زون دو تكست ديالي. باليت كاركتير نعطيها باغ اكزومبل هنايا واحد 14 ونزلو بولد. دونك قلنا نديرو اريال بولد ايطاليك. فوالا نمشيو نديرو تكست انسيري ان كاركتير سبيسيال مارك نيميرو دو باج اكتيف. فوالا دونك نحاول نزيد ليها شويه فلاطي باش كوم سا لانيمونطاسيون تبان لينا ليزيبل. دونك نعطيوها 18. فوالا ونسونطري هاد لو تكست ديالي في لو سونتر. بوطون دروا اوبسيون دو بلوك دو تكست، هنايا je vais choisir centrer et je valide. Voilà. On va ajouter des boutons pour passer d'une page à l'autre. D'accord? Les animés ليا هاد le modèle ديالي. غنمشيو ناخد un rectangle نديرو عندي هنايا فورما كاري، غنبقى برك على شيفت باش يعطي ليا فورما كاري. فوالا نعطيه هنايا لا كولوراسيون في لو روج بحال هكذا. داكوغ ومن بعد هاد لو كاري اون فا لو ترانسفورمي اون تريونغل. نمشيو اوبجي convertir la forme en triangle. Voilà, on dit là la rotation في هاد لو سونس. on duplique هاد لو بوطون ديالي نزومي باش نخدمو بلوز اليز الت. on duplique هذا ونحاول نكري ان ريكتانغل هنا اكوتي. هنا فوالا بحال هالشكل هكذا، وناخد لا بيبيت باش ناخد لا كولور ديال الموديل ديالي. هادو بجوج غادي ناسوسيهم كونترول جي. داكوغ دونك ونعاود ناخدهم هما نيت وندوبليكيهم دو لوط كوتي. دونك كونترول موان نسيليكسيوني هادو بجوج ونديهم الت ونغليسي كوم سا افيك شيفت باش يجيوني اليني مع بعضياتهم بحال هكذا. داكوغ ون انفيرسيهم في لوطر سونس. فوالا بحال هادشكل هكذا بهاد لوتي ديال الميغوار ديالي بحال هكذا. دابا غنمشي هاد لي بوطون هادو سون حاليا دابا راهم سون دي فورم كيف شفنا في الدرس السابق. دونك غنحاول نحولهم دي بوطون. فوالا هي لا باليت بوطون غنمشي نكليكي على هذا غنترانسفورمي اون بوطون ونعطيه لاكسيون. لاكسيون هي دوزني لا باج سويفونت. داكوغ وهذه اللي حداها ديني لا ديرنيير باج. غنمشي نكليكي على بوطون ونعطيه لاكسيون. دونك هنايا atteindre la dernière page. ok هذه حتى هي je vais la transformer en bouton ou atteindre la page précédente. voilà
وهذه نكليكي عليها خاصها تردني لا بروميير باج. عليها بوطون atteindre la première page. Voilà, on va tester ça. Voilà. Donc, هذه تديني la deuxième page, la troisième page, وهذه تردني la première page اللي هي la page numéro 1, وهذه تديني la page numéro 3 اللي هي la dernière page. Ok, donc voilà, ها هما هادو تموا بنجاح. دونك دابا هنايا غادي نمشيو نامبورتيو لي زيماج ديال لا فيل ديال مراكش. هنايا باش ما نضيعوش الوقت بزاف، هنايا غادي نمشيو لا بروميير باج ونشوفو لي زيماج، وناخدو هادي ديريكتومون كونترول سي بلا ما نعاد نكتبوها. سي اون زون دو تكست عاديه في لا بروميير باج. فوالا هنا في لا بروميير باج غندير كونترول في. لا بغيتها تكونها في لو ميم اندروا ندير كونترول الت شيفت في، كوم سا تتكونها في لو ميم اندروا. وهنايا غنمشي نامبورتي لي زيماج ديال لا فيل د مراكش، كونترول دي، هادو فوالا هما هادو لي زيماج. غنسيليكسيونيهم كلهم وندير لهم اوفرير. وهنايا غنطراسي لي زيماج ديالي بحال شكل هكذا، مي نحاول نكريي دي كولون avec la flèche directionnelle. Voilà, on crée des rangées avec la flèche directionnelle vers le haut. Voilà, بحال شكل هكذا ننتقل ليماج ديالي. Voilà, CTRL ALT SHIFT C pour les ajuster. On va نمشي palette alignement pour les aligner tous l'une au-dessus de l'autre. Fenêtre. Objet mise en page, alignement. Voilà. Je vais les centrer بهاد لي بوطون هادو، ونحاول نكبر لي بلوك ديالي حسب بلا ما ندير شيفت. هنايا غنكبر لي بلوك ومن بعد جو في لي زاجوستي ابري. فوالا بحال شكل هكذا. انا دابا حاليا تنكبر غير لي بلوك وراهم كلهم سيليكسيوني. بوطون droit ajustement remplir les blocs proportionnellement. Voilà. Donc là جيت نشوفهم تلقاهم كلهم les images l'une dessus de l'autre. Voilà, CTRL Z. Alors هنايا تلاحظوا في لو موديل ديالنا بان لي زيماج عندهم واحد لو كونتور بحال هاد الشكل هكذا. On va préparer nous aussi هاد لو كونتور. غنمشي لو موديل ديالي. فوالا ونسيليكسيوني لي زيماج ديالي كلهم بهاد الطريقه هكذا، يعني ندوز عليهم بحال هالشكل هكذا، وتنمشي لهنايا تندير لو كونتور. وهاد لو كونتور غنديرو بلو روج. هنايا ندير لو شوا ديال لا كولور روج عندي هنايا هذا، ونجي لهنايا نعزل لو تيب دو كونتور اللي بغيت نعزل انايا. غناخد هذا سي زوين داكوغ ونزيد له في لاطاي. فوالا خليه بحال هادشكل هكذا داكوغ. الوغ هاد لا باليت الينمون نخليوها عندنا هنايا نحتاجوها. دونك اون فوا حطيت لي زيماج ديالي بحال هادشكل هكذا، هاد لي زيماج غادي نحاول نديرهم في واحد لا باليت اللي هي هاديك لا باليت اللي تتسمى ايتا دوبجي. دونك فين كاين هاد لا باليت غنمشيو فينيتر اوبجي انتراكتيف ايتا دوبجي. فوالا هادي هي لا باليت اللي تتسمى ايتا دوبجي. غنسيليكسيونيها لي زيماج ديالي كاملين، هاهما سيليكسيونيتهم كلهم هكذا داكوغ. نورمالمون لي زيماج ديالي على حسب لو موديل ديال مراكش هنايا هاهما كاينين 8 داكوغ، 4 8 داكوغ. دونك غنمشي لهنايا نسيليكسيوني لي زيماج ديالي بحال هكذا ونكليك على نوفو. فين في كيل باليت؟ لا باليت ايتا دوبجي. غنكليك عليها بحال هادشكل هكذا. ها هي عطاتني لي زيماج ديالي كلهم هنايا من ليطا 1 هي غادا حتى ليطا 8. هادو لي زيماج اللي عندي هنايا هما هادو اللي تيبانو هنايا داكوغ. دابا غنمشيو نجيبو لي زيماج لي بوطون لي انيميو لي هاد الكاليري دو فوتو عندي هنايا.
ديال لا فيل دو مراكش. دونك فين غنمشيو الباليت بوتون، غنمشيو لو موني كونتكستيوال ديالها، وهنايا اون فا بروندر بحال اللي قلت في الاول لا بروميير ميثود غادي ناخدو دي بوتون من لا بيبليوتيك. غنحاول نسيليكسيوني هادو اون روج، هادو نو هادي نبدل شويه هادي مع هادي ونجليسيهم هكذا فوالا، ونسدو هاد لاباليت داكوغ، ونجيو لهنا غنحاول هادي نجيبها هنا وغادي نجيبها هنايا فوالا بحال هاد الشكل هكذا. دونك هادو هما اللي يديبلاسيو لي هاد لي زيماج ديالنا. هادو اللي درت في لاباليت ايتا دوبجي هادي نورمالمون باش ما نتلفوش على لو بلوك ديال لي زيماج ديالنا اللي درنا في ليتا دوبجي، غنسميوهم هنايا مراكش. فوالا مراكش، جو تاب اونطري بور فاليدي، ها هما. دونك هاد لو بلوك ديالي سميتو مراكش. ونمشيو لهنايا لو بوطون ديالنا تا هو فيه لانيماسيون ديالو، مي هاديك لانيماسيون اولا لو سكريبت اللي فيه كاين هنايا سي اتاندغ لا باج سويفونت. حنايا اون فو اتاندغ لي زيماج. دونك كومون فيغ؟ غنمشي نسوبريمي هاد لاكسيون اللي كاينه فيه افيك لو سين موان، وغنمشي لو سين بلوس، وهنايا غنقول ليه اتاندغ ليتا سويفونت. حنا فين حطينا لي زيماج ديالنا؟ في لاباريت ايتا دوبجي، دونك هنا نقول ليه اتاندغ ليتا سويفون، اتاندغ ليتا سويفون. هاي هو عطاني لو بلوك ديال اللي درنا هنايا اللي سميناه مراكش. مي هنايا غنقول ليه il faut s'arrêter في لو ديرني ايتا، يعني ليماج الاخرانيه اللي هي نيميرو ايتا نيميرو 8 خصو يحبس فيها داكوغ. نعاود نرجعو لوطخ بوطون هذا، وانت هو غنحيدو اون فا سوبريمي هاد لاكسيون اوكي، ونعطيوه لاكسيون جديده اللي هي atteindre l'état précédent. atteindre l'état précédent. Voilà. Donc ها هو عطاني لي زيليمون ديالي، وحتى هو خصني نقول ليه il faut s'arrêter ملي نكونو تنزيدو لي زيماج ديالنا، il faut s'arrêter في لا بروميير ايتا اللي هي ليماج نيميرو 1 ولا ليتا نيميرو 1 داكوغ. دابا نمشيو نشوفو لابيرسو ديالنا. فوالا وين الغوجينير. دونك فوالا ها هما لي زيماج ديالي، وندوز فوالا ها هما لي زيماج تيدوزوني لي بوطون تيدوزوني من ايماج لايماج. دونك هانتوما لاحظوا غنبقى تنكليكي لا ديرنيير ايماج ها هي حبسات فوالا، ونعاود نرجع عاوتاني لا بروميير ايماج ها هي حبسات داكوغ. دونك نمشيو ندوزو لاباج سويفونت نشوفو لو موديل ديالنا. دائما نحاولو نتبعو لو موديل ديالنا باش كومسا نشوفو لي زيتاب ا سويفر. ليماج ديالنا شنو تتقول لينا هنايا؟ لاباج نيميرو 2 عندنا دي زيماج بشكل مصغر، اون فوا نكليكو على ليماج يبان لينا بشكل كبير هنايا داكوغ. وهنايا عندي شحال من ايماج؟ عندي 6 ديال لي زيماج ديالي داكوغ. غادي نمشيو للموديل ديالنا، وهنايا نحاولو ناخدو هاد لو تكست. دونك حالو سهل، سي بلوك دو تكست، زون دو تكست، وندوزو لا باج نيميرو 2 ونحاولو نكوليو في لو ميم اندروا كونترول الت شيفت في فوالا. وهنايا غندير كونترول دي ونمشيو لا زون ديال كازا ها هي، ونسيليكسيوني هاد 6 ديال لي زيماج ديالي بحال هاد الشكل هكذا فوالا، ونجيبهم بستة عندي هنايا، مي غنستفهم في هاد لوندروا هنايا. نحاول جو كليك سور لا فلاش ديريكسيوني فيغ لو هو بور ديفيزي. هما تيبانو ليا دابا ولاو 3 فوتو 4 5 و 6 فوالا بحال هاد الشكل هكذا. ندير نخليهم بشكل صغير فوالا، اجوستيهم رابيدمون فوالا داكوغ. ونعاود نجيب لي ميم زيماج كونترول دي ونديرهم بشكل هنايا كبير. غنحاول
نقسم هذا لا فليش ديريكسيون ادروات تتقسم لي على لي كولون لا فليش ديريكسيون فيغ لو تتقسم لي على لي رونجي ها عطاني 6 ديال لي زيماج وناجوستيهم كونترول الت شيفت سي داكوغ ونمشي لباليت الينيومون ونسونطريهم بهادي اوريزونتالمون اي فيرتيكالمون ونكبر لو بلوك ديالي فوالا نكبرهم بحال هادشكل هكذا فوالا وناجوستيهم اللي ما حافظش لي راكورسي دونك بوطون دروا اجيستمون remplir le bloc proportionnellement فوالا دونك بالنسبه لي زيماج ديالي لاحظتم عندهم هنايا سي فيهم لي كوان اروندي اوكي غنسيليكسيونهم كلهم بهذه الطريقه هكذا وهنايا تعطيني لي كوان اروندي ها هما لي 4 كوتي ونزيد في لاطاي فوالا داكوغ الوغ هاد لي بوطون هاد لي زيماج ديالي on va les glisser on va les placer dans la palette état d'objet je clique sur nouveau ها واحد ليا لي 6 زيماج ديالي بحال هادشكل هكذا داكوغ وهنايا غنسميهم لو بلوك ديال كازابلانكا فوالا كازابلانكا et je tape entrée pour valider la nomination ديال هاد لي رونجي ديالي داكوغ دونك هنايا هادو هما اللي يكونوا دي بوطون on va les transformer en boutons دونك لي زيماج ديالي هما اللي يكونوا دي بوطون اون فوا نكليك على هاد ليماج يفتح لي ليماج ديالها اللي كاينه هنايا اللي تنشوف عندي هنايا دونك كي ندير غنمشي نكليك على نترانسفورمي هذا اون بوطون ونعطيه لو سكريبت هذيك ليماج دابا هادي اللي جلي ترانسفورمي اون بوطون وغنقول ليه اتاندغ ليطا ملي تنكليك على اتاندغ ليطا هو عطاني كازا ونشوف هذيك ليماج اللي عندي هنايا هي ليطا 1 داكوغ هي ليطا 1 ايوا عزلها ونعاود ندوز لوطخ ايماج ندوز عليهم رابيدمون بوطون atteindre l'état و جو في شوازير هاد ليماج فين كاينه عندي هنايا هي هادي وي سي ليطا 2 اوكي نشوف باش ما نغلطوش فيهم نو هي هادي سي ليطا 5 اوكي ونعاود نمشي لهادي كليك على بوطون وهنايا اتاندغ ليطا نشوف ليماج ديالي سي كيل ايماج عندي هنايا هي هادي سي ليطا 4 داكوغ تنشوف ليماج والشكل ديالها عاوتاني ندوزو ليماج هادي transformer en bouton atteindre l'état قبيله كنا تنديرو l'état suivant l'état précédent دابا سي atteindre l'état وهنشوف ليماج ديالي هادي نشوف هكا النيميرو عندي هنايا هي هادي l'état 3 نمشي لهادي bouton atteindre l'état وهنايا نشوف ليماج ديالي هي هادي ليطا 2 وهادي transformer en bouton atteindre l'état توجور انا في كازا لان خصني نتيقن بانني لافيل ديال كازا نجي لهنايا ونشوف ليماج ديالي فين هي هادي فوالا سي بون دونك فوالا هاي المسألة كملناهم ونمشيو نتأكدو من لابيرسو ديالنا فوالا ندوزو لاباج لا دوزيام باج لاباج نيميرو 2 وهنايا فوالا لاحظتيو هو تيعطيني هكذا نمشيو نكليكيو على هادي عطاني ليماج ديالها هادي وي سي بون وهادي دونك سي بيان فوالا دونك مسألة دازت مزيان اوكي دونك دابا ندوزو لاباج نيميرو 3 لاباج نيميرو 3 هادي لاباج نيميرو 3 شنو فيها هنايا سي دو تكست كون فا ترانسفورمي اون بوطون
وفيها لي زيماج ديالهم. داكوغ، نديرو في لاطاي ديالنا هنايا 18. داكوغ، نسيليكسيونيها ونديرو واحد اريال بولد ايطاليك. داكوغ، ندوبليكي هاد لا زون. دونك قلنا شلة، موراها لودايا، لودايا. داكوغ، وموراها كاين هنايا حسان. دونك نكوبيوها رابيدمون هنا اس، فوالا، و الت، وندوبليكيو هاد لا زون هادي، اي كونترول في سي حسان. نمشيو نامبورتي لي زيماج ديالنا، ناخدو هاد لو تكست حتى هو ديال رابا، كونترول سي، نجي لهنايا كونترول الت شيفت في، ميم اندروا، ونامبورتيو لي فوتو ديال رابا. فوالا، سي 3 زيماج. فوالا، ونحط لي زيماج ديالي بحال هادشكل هكذا، ونطراسي هكذا 3 زيماج، ومن بعد نقادهم اجيستمون، ونحاول الينيوهم باليت الينيومون كوم سا. فوالا، ونكبر لي زيماج ديالي بحال هادشكل هكذا. فوالا، كونترول الت شيفت سي. داكوغ، نشوف هنايا فيهم لي كوان اغوندي واحد لومغ بورتي، غنسيليكسيونيهم بحال هادشكل هكذا، غندير لهم لومغ بورتي اف اكس، غنمشيو نقصو من لا ديستونس ديالو، نديرو غير 2 ولا 1 اي جو فاليد، وندير لهم لي كوان اغوندي تا هما لا ميم شوز. فوالا، ونزيد شويه في لاطاي. فوالا، بحال هادشكل هكذا. الوغ دونك عندي هنايا هاد الموديل ديالي تا هما غادي نجلسيهم في ليطا دوبجي هنايا. دونك ليطا 1 ليطا 2 ليطا 3 غادي نسميهم سي رابا. رابا، فوالا، فاليدي بونطخي، ونجيو لهنايا هذا اون فا لو ترانسفورمي اون بوطون لو تكست ديالنا. فوالا، بوطون، ونمشيو لهنايا اتاندغ ليطا رابا، ها هي. هاد دونك شالة سي ليماج ديال شالة هي هادي، سي ليطا 3. ولودايا نمشيو لهنايا بوطون اتاندغ ليطا، ونشوفو لودايا ليماج ديالها هي هادي، ونمشيو لحسان. فوالا، ونهزلو بوطون لو سكريبت ديالها هنايا سي اتاندغ ليطا، ونهزلو ليماج ديال حسان. فوالا، ونمشيو نتيستيو افيك لابيرسو ديالنا، ونمشيو ديريكتومون حتى لا 3 باج افيك لي بوطون. فوالا، فوالا، دونك فوالا شالة لودايا اي حسان. داكوغ، دونك تنتمنى يكون الدرس ديالي واضح ومفهوم، ولا ما فهمتيوش شي حاجه صيفطوها ليا ميساج في صندوق الوصف، وتنشكركم على حسن التتبع ديالكم، وتنتمنى ان شاء الله باش تكونوا باغمي لي زابوني ديالي، ومازال تشوفوا معايا الجديد ان شاء الله، لا بالنسبه للإلوستراتور ولا بالنسبه للفوتوشوب ولا بالنسبه للانديزاين، غيكونوا دروس على هاد لي 3 لوجيسيال ان شاء الله. دونك تنشكركم وتبارك الله عليكم، الى الدرس القادم ان شاء الله.